الشخير وانسداد الأنف المزمن يعتبر من الأمراض المؤرقة للشخص وللوسط المحيط فيه أيضا، مو بس للشخص نفسه. فمثلا الشخير عند الأطفال هو مزعج للأهل، مزعج للأخوة الموجودين معه بنفس الغرفة، وكذلك الشخير عند البالغين مزعج للشريك في نفس الغرفة. أهم الأسباب بتنقسم حسب الفئة العمرية بين الأطفال والبالغين. عند الأطفال أهمها هي ضخامة الناميات والتهاب الأنف التحسسي، وعند البالغين أهمها هي انحراف الحاجز الأنفي وضخامة القرينات إضافة إلى التهاب الأنف التحسسي. العلاج بكلا الحالتين ممكن يكون جراحي أو دوائي، لكن يجب مراجعة الطبيب فورا عند استمرار هذه الحالة من انسداد الأنف المزمن والشخير، لأن الموضوع ممكن يسبب مضاعفات ثانية من أمراض قلبية ووعائية ورئوية.